اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الله يسعد مساكم وكل أوقاتكم متابعي الكرام بكل خير. حبايبي، من أشهى وألذ وأطيب الأطباق الشامية الكبة على اختلاف أصنافها وأنواعها. طبعا كنا بنحبها صغير وكبير، بنزين فيها سفرتنا ولا يمكن الاستغناء عنها. طبعا بإذن الله حنعمل اليوم الكبة المقلية بدون مفرمة، بدون مكنة، بدون هبرة، يعني كبة اقتصادية كده بعجينة ملسة وطرية وناعمة. تابعوا معايا الفيديو، بإذن الله حتكوني محترفة حضرتك في تحضير وتشكيل الكبة لحتى تحصلي على عجينة طرية وملسة، ما بتتغلبك في مرحلة التشكيل ولا في مرحلة القلي، ما بتفرط معاكي، ما بتتشقق، ما بتشرب أي نقطة زيت. تابعوا معايا الفيديو وإن شاء الله بيعجب حضراتكم. خلونا نبلش على بركة الله والصلاة والسلام على رسول الله. بداية نحتاج لنصف كيلو من البرغل ناعم الحبيبات. حصرا لازم يكون البرغل ناعم الحبيبات، لا هو متوسط الحب ولا خشن. نصف الكيلو بيعادل 2 كوب مقاس ونصف من الأكواب المعيارية. تمام كده. هنزل عليهم برشة خفيفة من الملح كده، و2 كوب ونص من المية المغلية، يعني لا هي دافية ولا هي سخنة، لا تكون تغلي. يعني كل كوب من البرغل بيكون مقابله كوب من المية المغلية. وبقلب هلأ البرغل مع المية المغلية لحتى تتشرب كل حباية برغل كده المية وتنفش، طبعا حيتضاعف حجم الكمية اللي أنا حطاها هلأ. وبضلني أقلب لحتى أضمن كل الجزيئات أو كل الحبات اتشربت المية كده، وبتركها طبعا بغطيها مع نفسها كده على بخارها لحتى تنفش الحباية لمدة نصف ساعة. في هاي الأثناء طبعا بدي أحضر لها الحشوة. في طاسة على النار بحط فيها شوية زيت نباتي، وحنزل عليها بصلة كبيرة مفرومة فرم ناعم. طبعا بضلني أشوح البصلة لحتى تشقر. فينا نضيف معلقة من الزبدة أو معلقة من السمنة، لكن أنا بما إنه فارمة شوية دهنة كده مع اللحمة المفرومة ما فيش داعي لإني أضيف السمنة أو الزبدة، ولسه كمان بدنا نقليها، يعني ما بدنا إياها تكون دسمة كتير. حنزل بكيلو إلا ربع من اللحمة المفرومة. طبعا فرمت معاها 3 ضروس من الثوم، عرقين بقدونس، بصلة صغيرة، ونصف قرن فلفل أخضر. بضلني أقلب الكفتة كده أو اللحمة المفرومة حتى تفك من بعضها. بداية حتكون النار طبعا عالية، بعد كده لمجرد ما يتغير لون ههدي النار للمتوسطة. كيلو إلا ربع من الكفتة مناسب جدا لعيار نصف الكيلو من البرغل. طبعا يعني كل كوب من البرغل حيكون مقابله وقية من اللحمة المفرومة. هلأ بأنزل نصف قرن فلفل أخضر لتعزيز النكهة. طبعا في هاي المرحلة بدي أتخلص من المية اللي زلت أو من الصوص اللي نزل من الكفتة كده لحتى ما تفك معايا العجينة في أثناء التشكيل. هلأ حنزل بمعلقة ونص من الملح، معلقة من الكمون، نص معلقة من حب الهيل المطحون، معلقة من الفلفل الأسود، ونصف معلقة من البابريكا، ونصف معلقة من الشطة المطحونة، ومعلقتين بهار الكبة. وبقلب التوابل كده مع الكفتة. طبعا فيك تضيفي أي نوعية بهارات بتحبيها، هذا ذوق شخصي بيرجع لك، بس أهم شيء الكمون والبابريكا وشطة في هاي الوصفة. تمام هيك. هلأ بهدي النار طبعا، وبعد ما استوت تماما بطفي النار بخليها تبرد براحتها. رجعت للبرغل بعد نص ساعة تقريبا، ما شاء الله اتضاعف حجمه كده وتشرب السائل وصارت الحباية طرية وناعمة يعني، وجاهزة هلأ للدعك للعجين. في بولة واسعة بأنزل في البرغل كده لحتى يسهل علي دعك وعجن العجينة. طبعا في هاي الأثناء كنت سالقة 3 حبات متوسطات من البطاطس، لازم يوصلوا يعني لدرجة يكون استواء تام، يعني ما يكونوا يابسات كده لحتى يسهل إني أعجنهم أو أدعكهم مع البرغل. حنزل معلقتين من النشا كبار، طبعا معلقة من الكمون، معلقة من الملح، معلقة من الفلفل الأسمر، مع 3 معالق طبعا من بهار الكبة،
ونص معلقة من الشطة المطحونة ومعلقة ونص من البابريكا لحتى تدي لون للعجينة. وطبعا حيكون على يميني تلت كوب معياري من المية المغلية. وهلأ بدي أدعك العجينة. أنا هنحطها على يميني المية لحتى أشوف كيف العجينة إذا محتاجة لمية ولا لا، خاصة بعد ما ضفت النشا والتوابل. طبعا وظيفة البطاطا هنا ضفتها لحتى تساعدني في عملية العجن وحتى تعطيني قرمشة للكبة، بالإضافة طبعا للنشا. وهذا بضلني أعجن في العجينة زي ما حضراتكم شايفين، وبنزل بالمية السخنة جزئية جزئية، مش حنزل فيها بتدريج حسب تشرب العجينة للسائل. وضلني أدعك في العجينة. أهم مرحلة لنجاح الكبة يا جماعة بدون مفرمة وبدون هبرة اللي هو عملية العجن، يعني لازم ندعكها كده ونعجنها كويس لحتى نحصل على عجينة طرية. طبعا عندي المكون اللي حيضفي طعم ومذاق أكتر من رائع لعجينة الكبة اللي هو معلقتين من زيت الزيتون، وطبعا حيساعدني في تمليس العجينة لحتى تكون طرية وناعمة. طبعا ما بنصح انكم تضيفوا زيت نباتي غير زيت الزيتون، يعني ممكن انه تفرط معاكم العجينة. هلأ طبعا حطيت العجينة على الرخامة لحتى يسهل علي اني ادعك واعجن العجينة وما يضل في اي جزئية من البرغل الا واندعكت وانعجنت تماما، واضمن انه ما في يكون اي تكتلات للبطاطس في العجينة. طبعا هلا باخد قطعة كده وبشوف وبفردها على كفة ايدي، واذا اتشققت بكون بدها شوية عجن، اذا ما اتشققت بتكون هيك تمام. بهان بقولكم اني استعملت كل تلت الكوب من المية المغلية في عملية عجينة الكبة. هلا في صينية او في لوح، اي لوح يعني او لوحة خشب كده، حطيت عليها نايلون غذائي نظيف طبعا، فردته فوق اللوحة كده. وهلأ بدي أشكل الكبة، بعملها على هيئة كرات. طبعا الحجم اللي بتحبيها وسط، كبيرة، صغيرة، هذا بيرجع لك. طبعا الهدف إني أكورها في البداية لحتى تساعدني في تشكيل عجينة الكبة بعد كده. وأهم شيء بعد ما أخلص من كل الكمية أغطيها حتى ما تجف العجينة وحتى ما تنشف معايا وتتشقق. هيك خلصت من كل الكمية. وهلأ بدنا نيجي لمرحلة التشكيل. بكون مدوبة هلأ معلقة من النشا في نصف كوب من المية. وهلأ الحشوة طبعا بردت تماما، زي ما قلت لحضراتكم ما بيصير اني انزل احشيها وهي سخنة في قلب العجينة. وهلأ بدنا نكبب الكبة او نشكلها. بجيب كورة كده بحطها على باطن ايدي الشمال، وبسبابة ايدي اليمين كده بأغمسها بالنشا والمية، وبضلني أبرم في العجينة من المنتصف ومن الأطراف لحتى تصير معايا رقيقة جدا من الأطراف. يعني كل ما ترقيها بتكون أطيب وأطيب، وبتحشيها طبعا بتنغنغيها بالكفتة كده وبتكون مقرمشة معاكي. هلأ هيك صار منظرها وشكلها، شايفين ما شاء الله. ولسه حسيت انه بدها من القاع شوية برم كده. وهلأ بأحشيها بالكفتة أو باللحمة المفرومة. طبعا أهم شيء ما نوصل للأطراف لحتى لما نيجي نسكرها ما تكون الكفتة عازل، حتى أضمن إنها تسكر تماما، يعني ما تفرط معايا أو ما تفك أو ما تفتح معايا أثناء القلي. تمام كده. وزي ما حضراتكم شايفين كل لتفة والتانية بأغمس أصابيعي كده بالمية والنشا لحتى تساعدني في تمليس العجينة. يعني تشكيل الكبة طريقتها سهلة كتير بس بدها شوية ممارسة. يعني بالنسبة للمبتدئات حتغلبهم شوية في بادئ الأمر، يعني لكن يعني حتغلطي فيها مرة ومرتين وممكن 3، لكن مع الممارسة والمزاولة بإذن الله تعالى حتصبحي أو حتصيري محترفة في تشكيل الكبة. طبعا أنا إذا لقيت عجينة زيادة كده في الطرفين بأشيلها حتى يكون شكلها مرتب ومتناسق وما تكون سميكة من الجوانب. أنا بدي أحصل على قرمشة وطعم أكتر من رائع للكبة. هيك صار شكلها زي ما حضراتكم شايفين. بنيجي نعمل كمان نموذج قدام بعض كده.
يعني هلا بدي اورجيكم يعني تشوفوا كيف لوحدكم كيف اشكل في العجينه. يعني زي ما قلت لحضراتكم مرة على مرة بإذن الله تعالى حتصيروا محترفين ومبدعين في تشكيل الكبة. وأهم شيء يا جماعة المية عفوا المية والنشا لحتى تساعدني في تشكيل الكبة وتمليس العجينة. وإذا لقيت فيه أي تشققات كده في الحباية بأمسح عليها مسحة خفيفة بالمية والنشا. طبعا إذا ما حبيتي إنك تقليها في نفس الوقت وبدك تفرزينيها بالفريزر، بتحطيها بمطبقية كده بتسكري عليها كويس حتى ما تتنكه بأي نكهة موجودة بالفريزر. وساعة ما بدك تقليها يعني بتكوني محمية الزيت. طبعا ما تسيحيها أو ما تفكيها من الثلج نهائيا، لا مباشرة بتحطيها في الزيت وبتقليها. تمام كده. هلا هخلص من كل الكمية وارجع لكم بعد ما خلصت من تشكيل كل العجينة زي ما حضراتكم شايفين كده. طبعا بديش اقليها مباشرة، هلا بدي احطها في الفريزر لمدة نص ساعة وبعدين بقليها. اهم مرحلة من مرحلة نجاح الكبة برضو عنا مرحلة القلي. في طاسة واسعة وزيت غزير والنار بداية تكون عالية. مجرد ما يحمى الزيت كده ههدي النار للمتوسطة وحنزل في كمية بسيطة من الكبيبة كده، كم من حباية يعني 5 6 7 إن كترت حسب وسع القلاية اللي عندي. ما بحط كمية كبيرة لأنه لو حطيت كمية كبيرة ممكن إنه حيبرد الزيت وحتفرط الكبة وتتشقق وحتشرب زيت زيادة. وزي ما حضراتكم شايفين كنت بجيب معلقة كده وبحط شوية زيت على وجه الكبة حتى أضمن إنه وصلها الزيت تماما حتى ما يشقق وجهها. ما بحركها على الإطلاق إلا لما تتشمع وتاخد وجه من القاع. طبعا أهم شيء يكون الزيت حامي يا جماعة والنار متوسطة، لأنه لو حطيته والزيت دافي ممكن إنها حتشرب زيت كتير وحتتشقق وحتفرط معاكي. تمام كده. وإذا حطيتها مباشرة في الزيت الحامي والنار عالية حتاخد لون من برا كده ومن جواتها لسه حتكون نية ومش هحصل على القرمشة اللي بدي اياها. لا عشان كده بخلي النار متوسطة. وطبعا على يميني هلا بيكون في طبق وحاطه فيه مناديل المطبخ لحتى تتصفى الكبة نهائيا ما يضل فيه ولا نقطة زيت. تمام كده. طبعا إذا كنت مبتدئة خايفة ما تزبط معاكي الكبة في مرحلة القلي، فيك تجربي حباية واحدة بس. إذا فرطت معاكي بكون والله في خطأ في العجينة، بتكوني زايدة مية مثلا أو طريقة عجنك بتكون يعني ما عدتيها المدة الكافية للعجن. فلذلك بتسعي في الأمر بتجيبي شوية طحين كده وبتغمري حباية الكبة كده في الطحين وبتقليها، وبإذن الله تعالى حتنجح معاكي الوصفة. لكن أنا اديتك كل النصايح لحتى تنجح معاكي. هلأ جيت للمرحلة الثانية للقلي. طبعا خليت الزيت كده يحمى شوية كمان مرة وبعدين انزلت بالحبات زي ما قلت لحضراتكم ما تكتروا في القلاية. هلأ طبعا خلصت كل الكمية وطبعا حطيتها في طبق التقديم. صراحة والله مش بس شكل لكن شكل وطعم ومذاق أكتر من رائع. إن شاء الله يا رب أكون كفيت ووفيت في كل الملاحظات لحتى تنجح معاكي الكبة المقلية اللي بدون حبرة اللي بدون مفرمة. طبعا حطيتها في طبق التقديم، حطيت معها البطاطس ورشت عليها الشطة والفلفل الأسمر والزعتر الناشف كده، وقدمت جنبها الكبة اللبنية. طبعا عملتها قبل هيك في القناة، حيكون الرابط موجود لحضراتكم في صندوق الوصف. شايفين ما شاء الله جمالها، شايفين ما شاء الله تبارك الله، وصحتين وألف عافية على قلوبكم. دمتم في رعاية الله وأمنه، مع ألف سلامة.